جدعان مسكته والله عايز عمليه دلوقتي. لا امك بتموت، امسك امسك بسرعه. شوف امك عمل ايه وابقى طمني. يلا بسرعه ما تجيبوش. بص يا اسطى، شغلت على عيال اللي دماغي عليهم. بص خدت منهم تليفونات وعرفتهم. يا لعيبه ايه ده؟ يلا شارك حاجه. طب ثانيه واحده اروح اجيب التليفون واجي. بقول لك هو الواد احمد في شغل دماغكوا عليه وخاف منكوا فلوس. شغل دماغنا ده قال لهم عامل ايه؟ ام عايز عمليه. ام عايز عمليه. ايه؟ انا جاي عايز عمليه. لا بجد والله انت بتعرف. ايوه التليفونات دي هتتباع بكتير دلوقتي، وهنروح نسكر ونعمل ايه ده؟ هي دي اللي امك تعبانه؟ بقول لك ايه، على العموم ما تعرفناش تاني. زيك زي الشبشب.